السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بنركب انتيك. صح من زمان عنك my friend. الله يلعنك ما يقل friend. حبيبي ما نقدر نحضن بعض المشكلة. where have you been? الله يلعنك يا شيخ. I just came to you for your money. How are you my friend? هلا ابوي. انتيك لا تلمس المكان اللي انا لابسه. المس شوف جايبه من الشمس. بارد. من الشمس بالله عليك. والله من الشمس. انا متحر وباقي بارد. والله راح نشتغل خلاص. امسك يلا روح. وين نروح؟ خلاص روح. قلت تبي انتيك صح؟ قلت تبي فلتر؟ خلاص. لا تقعد تستهبل على مخي، قم ركبي يلا. تستهبل على امي انت. يلا امشي تقول My friend I miss you. Where have you been? تعال تدبيني انت. مو بنت الدلع هذه عاد حلو. قلنا احنا بنركب انتيك لكن ما قلنا وش الانتيك. وش الانتيك حسن لانك انت اللي بتركب الانتيك. اوكي الانتيك دقيقة الانتيك فائدته انه يدخل هواء بارد على الماكينه. طيب عندك تيربو وش يصير اذا انضغط؟ يصير هواء حار. طيب والهواء البارد الهواء البارد اوريدي انه يعني انه بيصير ابرد على اساس انه حتى بعد ما ينضغط يكون ابرد من اللي انضغط بدون. صح. والله شوف في جود بوينت يعني بس انا والله شوف كنت ابي اوديها داينو تدري؟ المشكله كورونا على الدايم. كنت ابي اوديها داينو قبل وبعد علشان نشوف من فينا الصح. يقول حسن يقول انه ينضغط صدق بيحتر لكن بيكون ابرد من قبل. بالضبط انا اللي اقول لا بينضغط لانه بيصير نفس قبل ما هو ابرد من قبل. فان شاء الله بعدين نجرب. احنا الحين بنركب الانتيك خليه يستانس بعدين ان شاء الله نجرب على داينو. معلوميه بس ملاحظه بسيطه هو غير انه يضغط الهواء الحار ويحوله بارد بالنسبه لنظرتي انا زين فيها ميزه حلوه بس ما صار. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. هذا نوع يسمونه الحمار عندنا. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. ما شاء الله يا اخي احنا حارتنا ميكانيكيين والرشا مو بحار. غير ريسات وغير شوي دباب شوي كوربت شوي حمار. شوي حمار شوي مارسنج شوي كوربت.
شلون قرب الزوم تصور انت عليه توثيق الحدث. ما صقع والله ما صقع. والله سوق زرنا عمرك 7 سنوات قاعد يسوق قرعاني بعد. هذا هلا هنا. ما شاء الله والله اللي تو صغير قسم بالله. شوف هذا محتاجين نوديه الخبر يشق الخرفان اللي في الشوارع. يا جماعه والله هذه حارتهم. شفتوها؟ حاره عباره عن شطحات غريب. محطة الفيبي ريسن بالضبط. تكون هي موقع تجمع حق الشعب زي شوف هذا. الفيبي ريسن محطة شوف ودي يفتحونها هنا لا والله علشان تعرف تدفني. عشان تعرف تدفني في المحطة تراب. عشان تدفني بالمحطه. تحصل شفراوية كلهم هناك استخدم My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in ناخذ فيها فرة. ما في ظهري. ناخذ فيها فرة الحين نشوف الصوت من داخل والأداء. My friend هلو. my friend my ugly little shit. ليش تبي اقلل الشيء؟ تستقبل المخ امي انت؟ امدحك يا اخي. روح وانت قاعد احاول ان اتعرف على الروائح الجديده حق السلام. الله ما في الا ريحه جريس تبيها. هذا خلت علي هنا شوف هذه الزيوت البطله. هذه الزيوت البطله. قلنا دامنا احنا مرين خلينا ناخذ لنا كرتونين كذا نمزمزهم قبل الضريبه. هذا كرتون فيه 12 حبه. هذا اللي فوق لك وتحت لي. خذ اجي اخذ الكرتون. الريحه المفضله. الريحه المفضله عندي والله ريحه البنزين خل عنك ريحه المحطه. والله بدي اقول لك ابعد السيت. سمعت انك تتمرن حليب كذا جيم. شيلهم لي انا اشوف مسكين. انا كيف شيلهم. انت اللي بتشيلهم يعني ادمن شيلهم اثنينهم. انا بفتح لك انت روح. اوه جيب المفتاح. خلاص جيب المفتاح. يلا خف الرجال روح يصلي مو بنفسك. متى اخر مره صليت حسن؟ عليكم السلام. يلا حط في السيارة ركب شيل. شو الحفاظات حسن؟ الولد شوف هذا متزوجين. هذا عشان عندك تمسك خاص. خيش والله حق ولدي حيوان. حسن يقول فرقت وياه. انا ابي اعرف شلون فرقت وياك. وش فرق وياك؟ اكثر من كذا بس صارت تستقبل عزم اكثر مو زي قبل. يعني انت تحس انه ده اول كانت لما اجي اردها بنمره احس اني عرفت انها كانت تقطع شوي مثلا تقطع صارت تحسها ما تستقبل بسرعه بس الحين لا. شوف روني الله يرحمك الله. ان شاء الله بعد قايل لك صاير الوضع افضل باش من قبل. يعني حسن انت تشوف نفسك يعني انت المفروض يعني القدره اللي انت حسيت فيها ان السياره عزمها احسن المفروض نكنسل الدينامات ونحطك انت.
خلاص ما في داعي. حسن يسوق السياره يقول لك كم حصان. بالضبط، بس بشرط تعطينيها قبل، خلني اجلد امها جلد واجلد امها بعد. هنا اقول لك الفرق، ايش اللي فرق معي. يعني شو اسمك انت؟ حسن ميتر ها؟ حسن ميتر. تسلم بعد عمري. اول شيء يعطيك العافيه. وهذا تقريبا ثالث ما تركب لي الانتيك، وما شفت صراحه افضل من الشغل. تسويق هذا يعني اللي يبي يشتغل يعني يجينا، عرفت؟ قاعد يسوق يا شباب ترى الثقه يعني قبل كل شيء. في نفس الوقت لا تنسون اللايك والسبسكرايب والشير، يوصلكم كل جديد من الشغل. شيك الفيديو اللي هنا، مو بحسن، الفيديو اللي هنا وشيك الفيديو هنا، ومن ينسوا السبسكرايب. حياكم الله.